عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى اموركم كلها يا ربي تكون على خير وبخير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو توحشتكم بزاف. كنعتذر للغياب ديالي غير من ظروف صحيه فقط. كيف ما كتعرفوا هاد الايام ما كاينش اللي ما ضربوش البرد وما كاينش اللي ما دوش النزله. الله يجعل ربي يخفف علينا ويرحمنا بالشتيوه باش تخفف علينا هاد الامراض يا ربي امين. داكشي علاش فكرت انني نشارك معكم الوصفه اللي استعملت للسعال اولا الكحه. صراحه وصفه فعاله، مقادير جد اقتصاديه، مكونات متواجده في كل مطبخ. لان الاخوات اللي ما كيفضلوش يعني يستعملوا الادويه، كاين اللي كضرهم في المعده، كاين اللي كضرهم في اماكن اخرى، وكاين الادويه اللي كنستعملوها بدون فائده، يعني كنخسروا فيها فلوسنا وكنهلكوا فيها الصحه ديالنا وفي الاخير ما كنلقاو حتى شي نتيجه. انا من الاخوات اللي كنفضل ندير وصفات طبيعيه يعني في الدار، نوجدهم بيديا ويكون عندهم نتيجه اللي فعاله وزوينه بزاف. كيف ما قلت لكم انا براسي يعني ضربني البرد وجاتني هذه الحاله ديال السعال. كيف ما عارفين البنات ملي كتجيكم داك الحاله كتكون قاصحه بزاف. وعطاتني واحد الاخت وواحد الصديقه كنشكرها من هذا المنبر، عطاتني هذه الوصفه هذه، يعني غير اتصلت بيا صدفه وصافي، لقاتني مريضه وقالت لي نعطيك هذه الوصفه غادي ترحميني عليها. فعلا جربتها وعجبتني ولقيت عليها نتيجه من التجربه الاولى. وصفه اللي فعاله واقتصاديه جدا. دابا ان شاء الله غادي نشاركها معكم. كيف ما كنقول لكم دائما اي وصفه لقيت ليها راحتي واي وصفه عجبتني غادي نشاركها مع المتتبعين ديالي ومع الاخوات ديالي، ما غاديش نبخل عليكم نهائيا. يلا ندوزو الوصفه باش بلا ما نطول عليكم. غادي نحتاجوا البنات جوج مكونات في هذه الوصفه اللي هما اساسيين ومتواجدين في كل بيت وعندهم منافع كثيره. غادي نحتاج حبه ديال البرتقال، كيف ما كتعرفوا دابا تبارك الله البرتقال موجود، اولا المندرين اللي كان متواجد عندكم. وكيف ما كتعرفوا البرتقال عنده منافع كثيره على الجسم ديالنا، كيعالج السعال والنزلات البرد ويزيل البلغم ويطهر الحلق والقفص الصدري وكيقلل من ارتفاع درجه الحراره. المهم عنده منافع كثيره. هادو بعض المنافع يعني اللي مجربه انا ولقيت عليه راحتي بزاف. كذلك غادي نحتاج حبه ديال اللفت الابيض، وحتى هو عنده منافع كثيره، كيفتح الشعاب الهوائيه وكيعالج نوبات السعال الشديده وكيحتوي على مضادات الاكسده. كينفعنا بزاف في هاد الامراض، يعني في هاد يعني ملي كيضربك البرد او لا يكون فيك السعال كينفع بزاف. مهم البنات هادو هما المكونات الاساسيين في هاد الوصفه. بالنسبه لهاد الحبه ديال البرتقال غادي نعصرها وغادي ناخذ العصير ديالها فقط. المهم البنات انا عطيتكم يعني المقادير ديال شخص واحد فقط. اما الا بغيتوا تضاعفوا المقادير لان حنا عارفين هاد النزله هذه الله يستر ملي كتدخل للدار يعني بزاف يعني الافراد اللي كتقيس يعني كتبقى تنقل من واحد لواحد. الا كان اكثر من شخص يمكن لكم تضاعفوا المقادير، يعني ديروا جوج برتقالات وجوج حبات ديال اللفت باش تنفعكم وتكون النتيجه زوينه من التجربه الاولى. صافي البنات هنا عصرتها. بالنسبه لهاد الشوائب ديال البرتقال يمكن لكم تستعملوهم حتى هما، غير تحيدوا منهم داك البذور ديال البرتقال. كيف ما كتشوفوا هنا ما كاين لا بذور لا حتى شي حاجه. غادي نستعمل حتى هاد الشوائب، ما غاديش اللحوم. حصلت على هاد الكميه هذه ديال عصير البرتقال كافيه يعني. المهم غادي نحطوها جانبا. وبالنسبه للحبه ديال اللفت غادي نقيها وغادي نحكها في الحكاكه الرقيقه. غير جربوا البنات هاد الوصفه هذه للكبار وللصغار، يعني عندها منافع كثيره وفي نفس الوقت المذاق ديالها زوين، يعني ما فيهاش المذاق خايب اللي ما غيقدوش عليها الوليدات الصغار. نغسلها وغادي نحكها في الحكاكه رقيقه ومن بعد غادي نولي معكم. وهذه البنات هي الحبه ديال اللفت اللي حكيت بهذا الشكل هذا في الحكاكه رقيقه كاع، غير باش ما نطولش عليكم لا فيديو. المهم حصلت لهاد الكميه هذه، يعني حبه صغيره كتعطينا كميه وفيره. دابا غادي ندوزو للطريقه. غادي ناخذ واحد الكاسرون اللي غادي نطيبوا فيه هاد المكونات. غادي نوضع هاد الحبه ديال اللفت اللي حكيت ومن بعد غادي نصب عليها داك الكميه ديال عصير البرتقال.
والمكون الثالث غادي نستعمل سكر كلاصي اولا سكر ثقيل. من الاحسن سكر كلاصي، يعني ما تستعملوش حبوب سنيده. غادي نحتاج ملعقه كبيره لهذا القياس هذا. الا ضاعفتوا المقادير يمكن لكم ديروا 2 معالق كبار. صافي غادي نكتفي بهذا القدر هذا. غادي نخلط مزيان مزيان وغادي نرد الكاسرونه ديالي فوق النار. كيف ما قلت لكم البنات الكبار والصغار، لان مذاقه كيجي غزال، يعني اي واحد يمكن له يتناولوا، ما فيه شي مذاق اللي هو خايب. كيف ما كنعرفوا يعني جميع الادويه كيكون المذاق ديالها خايب وما كنقدروش يعني نستعملوها، غير بزز علينا وصافي. اما هذه الوصفه هذه غادي تستعملوها وغادي تبقاو متشوقين ليها، لان غير المذاق ديال اللفت وكذلك البرتقال، ومني كيطيب يعني المذاق ديال البرتقال كيتغلب على المذاق ديال اللفت، وكذلك كيجي حلو. صافي بحال هكا غادي نردها فوق النار حتى كتغلى. مهمه كتغلى شويه هكا صافي كنطفيو عليها النار وكنخليوها تدفى شي شويه باش كنستعملوها. المهم خليكم معايا. كما شفتوا معايا البنات الكاسرونه ديالي رديتها فوق النار، نار متوسطه باش ما يتحرقوش ليا هاد الجوانب. وغادي نخلي هذا الخليط حتى يعني كيغلى ويعاود باش كيطلقوا المكونات في بعضياتهم، وفي نفس الوقت يعني ما يتشربش ليا بزاف، يعني ما تخليوهاش تغلى بزاف باش داك العصير ديال البرتقال ما يتشربش وتجيكم الوصفه مجهده، يعني يبقى فيها غير اللفت فقط. المهم انتم معايا حتى كتغلى ومن بعد غادي نكمل معكم لا فيديو. المهم البنات هنا الخليط ديالي غلى وعاود، يعني صافي هنا كيكون جاهز، بامكاني نطفي عليه النار. كيف ما كتشوفوا يعني الخليط باقي سائل وفي نفس الوقت يعني وجد، ما نخليوهش يغلى بزاف كيف ما قلت لكم حتى كيتشرب بزاف بزاف. صافي في هذه الاثناء غادي نطفي عليه النار وغادي نخليه جانبا حتى كيدفى شويه، يعني ما كنتناولوش وهو سخون بزاف، غادي يجي صعيب علينا اننا نتناولوه. ضروري نخليوه يدفى شي شويه وما نخليوهش في نفس الوقت يبرد بزاف باش تكون عنده فعاليه اللي هي زوينه من التجربه الاولى. وهذه البنات هي الوصفه اللي قدمت معكم من بعد ما طفيت عليها النار وخليتها جانبا حتى بردت شي شويه، يعني ماشي بردت بزاف كيف ما كتشوفوا، مازال هذا البخار كيطلع منها ديال السخونيه، لان ماشي في صالحنا نخليوها تبرد بزاف، لان لا بردت ما غاديش نلقاو عليها فعاليه بحال اللي كتكون سخونه. كيف ما كتعرفوا الا ضربك البرد اولا الا كان فيك السعال، دائما الحاجه السخونه هي اللي كتعالج، اما الحاجه البارده كتزيد تكمل وكتزيدنا السعال في السعال. بالنسبه لهاد الوصفه البنات انا كانت فيا الكحه مجهده ملي عطاتها لي الصديقه ديالي، درتها المره الاولى يعني في الليل. من الاحسن يعني تشربوا هاد الوصفه اولا تناولوها ويعني تغموا عليها، يعني تغطاو ما تبقاوش يعني كدوروا في البرد وكتشربوا الهواء على الانف ديالكم على الفم ديالكم باش تكون النتيجه اللي هي زوينه. استعملتها وتناولتها وتغميت عليها في الليل، ولكن في الصباح يعني لقيت داك الكحه بدات كتخفاف، بحال اللي يعني بدات كتجمع، يعني ما كنكحش بزاف. صافي اليوم الثاني استعملتها المره الثانيه، صافي يعني كانت اخر مره يعني غادي نكح فيها، صافي تجمعت نهائيا وتحيدت مني بصفه نهائيه. جربوها البنات غادي تعجبكم. بالنسبه لهاد الوصفه البنات هانتوما كتشوفوا يعني فيها هاد الخيوط ديال اللفت، يعني ما صفيتهاش غادي نتناولها بحال هكا باش تكون فعاله اكثر. بالنسبه للاخوات اللي ما قدوش مثلا يتناولوها هكا بهاد الخيوط ديال اللفت اولا هاد الجزيئات، يمكن لكم تصفيوها، ولكن الا صبرتوا وتناولتوها بحال هكا غتكون نتيجه ناجحه من التجربه الاولى، يعني غادي تعالجوا بصوره عليها. بالنسبه لي انا استعملتها بحال هكا، غادي نتناولها دابا معكم. المذاق ديالها البنات زوين بزاف حلو، والمذاق ديال البرتقال يعني ما فيهاش شي مذاق اللي هو خايب، ما غاديش تقدوا تستعملوا واحد الكميه منها. المهم البنات كتحاولوا تستعملوا هذه الكميه كامله، لان ماشي كميه كثيره. انا المره الاولى درت 2 حبات ديال البرتقال و2 حبات ديال، لان كانت فيها الكحه مجهده يعني كنقول يا ريت غير نتشافى نشرب منها شحال ما كان، وصراحه لقيت عليها النتيجه اللي هي زوينه البنات. المهم هذه الكميه هذه غادي نكملها كامله
كما قلت لكم حاولوا انكم تغموا على هذه الوصفه هذه باش تسخنوا مزيان والصدر ديالكم حتى هو يسخن باش تكون النتيجه اللي هي زوينه. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم وتخليوا لي التعليق ديالكم المحفزه وتخليوا لي لايك الفيديو قبل ما تخرجوا، واللي مازال ما تابوناش معايا في القناه يتابونا فضلا وليس امرا. دابا بقى لي غير نودعكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.